عليكم، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. متابعينا اوفياء، عدنا اليكم بجديد اخر، والجديد اللي كاين دركا واللي هو هذه porte-gâteau اللي راكم تشوفوا فيه من قدامكم، وعندنا les thermos. نبداو على بركة الله من هذا الموديل اللي يجي يتكون من اربعة اطباق. هاو كيفاش ندير الشكل تاعو، الله يبارك، يعني شيخ مع الضياف. شوفوا زين وكورو ديكور، الله يبارك. هذا نكون جا في داري نحطو بلا كاطو، يعني ولا نكثر كروكي برك، croquis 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 زايد ولا برينو. متابعينا في هذا هو ال porte-gâteau تاعنا الجديد. هذا يتكون من اربعة اطباق، يدير 550 الف السعر تاعو. على كل حال جبناهم كامل اليوم يديروا 555، 550 عفوا. كما راكم تشوفوا معايا، هذا ثاني جديد، هاو الشكل تاعو كيفاش نداير، تتبدل لهنا ال motif، نوضح الصورة، ويتبدل الشكل تاعو من تحت، يعني ال motif برك، الشكل يبقى هو هو. على كل حال خمسة طوابق، هذا يدير 505، 550 عفوا، 5000 ما عرف منين جات. كما راكم تشوفوا الشكل الثاني هذا ها هو، هذا ثاني 550 ألف. عندنا هذا في l'argenté، اللي كانوا يحوسوا في l'argenté راهو متوفر في المحل، يدير 550 ألف. هذا الثاني نفس الشيء 550 ألف. نزيد نعطيكم نظرة واحدة أخرى باش تشوفوا bien. هذا وعندنا هذا وعندنا هذا وعندنا هذا. زيد على ذلك جبنا لكم هذا الترموس جديدة، يعني كل couleurs تاعها حلوين كامل كما راكم تشوفوا معايا. هاي هي، شوفوا ما شاء الله les couleurs تاعهم. عندنا هذا اللون يجي doré complet، عندنا هذا يجي rose ب l'argenté، عندنا argenté بال doré، مخلطين les couleurs. على كل حال هذه تجي بيضة، البيضة هذه تدير 210,000 زوج حبات، 210,000 زوج حبات. هادو كامل يديروا 230,000 زوج حبات. كما راكم تشوفوا معايا، قلنا هادو يديروا 210,000، أما الباقي يديروا 230,000 زوج حبات. زيد على ذلك جبنا لكم هذا ال service تاع التاي اللي قابلني، الله يبارك ما شاء الله، غير رخيص ماشي غالي بزاف، يدير 100,000 فقط. نعطيكم تشوفوا سحنا باش توضح الصورة تاع الفنجان كيفاش نداير. شوفوا الله يبارك هكذا، اصبر سيدي، شوفوك دقيقة فقط وروح للرقدة لا. شوفوا هذا ال service الله يبارك، هاو ما شاء الله مش غالي بزاف، يدير 100,000 فقط، يجي ستة كما راكم تشوفوا معايا، هاو موضح لهنايا bien. هذا يجيو ستة ب100,000. زيد على ذلك جبنا لكم هذا الموديل تاع التاي واللي هو أنيق، يدور تاع أربعة أفراد. هنايا يكونوا عندنا أربعة أفراد، نحطوا لهم هذا ال service بالسينية، ما نقلقوا رواحنا ما والو، نحطوا المكسرات تاعنا لهنايا، هيا نحطوا التاي تاعنا ونشربوا. على كل حال هاو كيفاش ندير، يجي اللون تاعو وردي، وها بال support تاعو، ويجي دور كما قلنا يدور. هذا السعر تاعو يدير 175,000 تاع أربعة أفراد. زيد على ذلك جبنا لكم هذه ترموس، تفضلوا معايا ثاني جدد، هذو حطوهم الله يبارك des couleurs ما شاء الله باهيين ملاح. عندنا هذه اللون الذهبي، عندنا هذه باللون الفضي والوردي. هذا السعر تاعهم داير 245 في deux pièces، 245 في الزوج، 245 اثنان. زيد على ذاك جبنا لكم هاد السينيات اللي حاطين فيهم حنايا كبار، هذا السعر تاعهم 550,000. عندنا هذه دارت 530,000. زيد على ذلك عندنا وحده كيما هذه يجي doré complet، اي في الكرتون مازال ما حليناهاش، العموم متوفرة في المحل، خدمناها من قبل وزدنا عاودناها. زيد على ذلك عندنا هاد la série هاي معروفة عني غنية عن التعريف، هذه دارت 310,000. على 310,000 على أساس هذا المغارف الستة اللي معاها دارت 320,000 عفوا، 320,000، 320 عفوا، أخطأت في السعر. زيد على ذلك متابعينا الأوفياء، واش كاين جديد ثاني باش نسيلكمش، جبنا لكم هذه bonbonnières ما نساوهمش، دقيقة فقط. هام الله يبارك كما راكم تشوفوا فيه موضحين في الصورة. عندنا هاد ال trois pièces اللي راكم تشوفوا فيه متباعوا بالحبة. عندنا الصغيرة دير 260,000، ومتوسطة 295، والكبيرة دارت 320,000. تجي فيها هنايا motif ريشة، هاي هي ما شاء الله تاع الحلويات. عندنا هذه الصغيرة واللي هي غير صغيرة برك ديال 230,000، هذه 290,000. وعندنا 350,000. نروحوا هذا الموديل هذا اللي منا 320,000، وعندنا 340,000، وعندنا 360,000، حجم كبير. نزيدو نروحو لهذه اللي منا جديدة، 290,000، وعندنا 320,000، وعندنا 350,000. زيد على ذلك جبنا لكم هذا الموديل، يجي شكل تاعو طويل، 295,000 و325,000 وعندنا 350,000. كما راكم تشوفوا متابعينا الأوفياء، هذم les bonbonnières جدد كامل، هاهم الله يبارك، أناقة وجمال كما يقولوا. وجبنا لكم porte-bougies، ما نساوهش، هذا كان غايب عن الميدان دقيقة فقط هكذا. هذا السعر تاعو دار 455,000، يجو فيه trois bougies كما راكم تشوفوا معايا هكذا. نشعلو الشمعة تاعنا ونتقلشو به. متابعينا أوفياء، ما لي غير نقول لكم بارك الله فيكم، شكرا لحسن المتابعة، انتظرونا في جديد آخر، مع السلامة.